بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا بيكم. الواحد مش مستوعب حتى الآن وفاة محمد صبري، ربنا يرحمه ويغفر له ويسكنه في فسيح جنته. محمد صبري من أعظم من أنجبت الملاعب المصرية. مش هقول لكم يعني ذكريات كتيرة أوي، ربنا يرحمه. لكن بقى الشيء المؤسف المواقف اللي بتحصل، والحاجات اللي قرينا عنها امبارح، سواء بالنسبة للأخ مدير المدرسة بتاعت عاشور يعني حاجة مؤسفة، يعني حاجة مؤسفة. وجاي النهاردة يعتذر، اعتذار مرفوض. اعتذار مرفوض. المفروض تحاسب لأنك إنسان. يعني أنا حتى مش عاوز أوصفك إنسان يا أخي، حتى الحيوان بيبقى عنده رفق وعنده حنية وما بتطبطب عليك كده، بيبقى إيه ده؟ إيه الناس دي؟ إيه الناس دي؟ يعني إيه الناس دي؟ يعني ده المفروض يوقع عليه أقصى عقاب عشان يكون عبرة لغيره. راجل بيثير الفتنة ودخلها في أهلي وزمالك وبتاع، والموت في أهلي وزمالك. الموت في أهلي وزمالك. ده يعني راجل مدير مدرسة، يعني أنت المفروض مربي فاضل. مربي فاضل بتعلم الطلبة. بقيت تقول أنا ما بتنمرش وأنا عندي القلب وأنا عندي الضغط وأنا عندي السكر. يا أخي إن شاء الله أنت عندك إيه يا أخي؟ ده أنت إنسان قميء. يعني بقى دي يعني زي ما بيقولوا قلة الأدب في أبهى صورها وسفالة في أبهى صورها. الواحد مستاء جدا من هذا الرجل وغيره. الناس بتخش تحفل، الناس بتخش تحفل، يقول لك اتعظ يا اخويا، اتعظ يا ابني، يعني اتعظ بس، اتعظ. الناس دي تفكيرها ايه وعقولها ايه وبتاكل ايه؟ ناس غريبة يعني. اعتذار مرفوض يا حبيبي. وانا مفروض ان مجلس ادارة الزمالك اللي نايم في العسل ده هو اللي يرفع عليه قضية، مش محمد صبري يرفع قضية. بمناسبة مجلس ادارة الزمالك، تعالوا الجنازة محدش حضر غير احمد سليمان. محدش حضر غير احمد سليمان. انما حضر طارق قنديل من النادي الاهلي، سيد عبد الحفيظ من النادي الاهلي، وطاهر ابو زيد من النادي الاهلي، وابراهيم سعيد من النادي الاهلي، وهشام حنفي من النادي الاهلي. طبعا نجوم الزمالك كلهم حضروا. كابتن اسماعيل يوسف، امير عزمي مجاهد، احمد صالح، عبد الحميد بسيوني، كابتن رحاب ابو رجيله، كابتن احمد عبد الرؤوف، كابتن احمد عبد المقصود. مجموعه كبيره حضرت بس حقيقة يعني كانوا موجودين. كابتن عبد الحليم علي، كل دول حضروا. لكن مجلس اداره لا. والفضيحه بقى، فضيحه. قريت عنها على صفحه زميلتنا ملك موسى، بتقول كانت في حفله دي جي امبارح في الزمالك بالليل في صاله 2. مش دي فضيحه ولا مش فضيحه؟ انت بتعمل حداد وبتعمل حفله، ما تلغي الحفله يا اخي. هيجرى ايه يعني؟ انت لو لغيت الحفله هيحصل حاجه يعني؟ هيحصل ايه يعني؟ مراعاة لأسرة محمد صبري، مراعاة للجماهير اللي بتحب محمد صبري. الغي الحفله، الغي الحفله. ايه المشكله ما تلغي الحفله يعني؟ لكن احنا طالعين. انت هشام ناصر طالع يقول تصريحات وهنكرم اسره محمد صبري، هنعمل عزاء لمحمد صبري، وانت عامل حفله في صاله 2. تعمل حفله في صاله 2. تعمل حفله في صاله 2. الصفحه الرسميه بتاع النادي الاهلي تنزل عزا قبل الصفحه الرسميه بتاع الزمالك. شفت الفضيحه؟ وقناه الاهلي تعزي قبل قناه نادي الزمالك. والناس بقى تطلع تزايد وهنعمل وهنسوي وزيدات وزيادات على رحيل محمد صبري. كل واحد هو كأنه هو المتبني القصة كلها. مواقف مخزية حقيقي. راجل
مدير مدرسة عمال يعمل كذا، ومجلس إدارة بيطلع تصريحات وبيعمل قول أقوال وليست أفعال، أقوال وليست أفعال فقط، للأسف الشديد، للأسف الشديد. موقف، عايزين موقف، عايزين موقف. إيه اللي أخر العزم؟ مستنيين إذن من مين؟ إنك تنزل صفحة رسمية فورا، فورا. ده نجم من نجوم الزمالك، محمد صبري، اللي لم يستفد من نادي الزمالك بشيء، ما هلبش ولا هبش زي ما بيقولوا. محمد صبري الواحد يتذكر له مواقف كتيرة جدا. في موقف كانوا قالوا مش هيجدد وخلاص، ومحمد صبري وهيمشي مش عارف ايه. لما كلمت انا محمد صبري، هي ابو حميد دي القصه وبتاع، قال لي ما حدش كلمني، يعني زي ما يكون كده ايه، بيتنكوا عليا، يعني زي ما بيقولوا كده باللغه الدارجه يعني. يا محمد، قال لي انا مستعد اتوقع على بياض. كان ساعتها جدد بقى، راح جدد، مضى في مكتب الدكتور اسماعيل سليم. كان ساعتها الدكتور اسماعيل نائب رئيس النادي، وكان مسؤول على موضوع العقود والتجديدات والمفاوضات دي. جدد 3 سنين، مضى على بياض. اعتقد يوميها حددوا 90,000 جنيه. كان في ناس تاخد أكتر من كده طبعا. ما قالش أي حاجة خالص. بعد ما اعتزل اختفى تماما. راح بقى درب بديار بنجم، ودرب مش عارف بالبيش، ودرب فين، شارع الدخان. اختفى محمد صبري لحد ما نجيبها في عهد المجلس السابق برئاسة المستشار مرتضى منصور. المستشار مرتضى كلمه وبتاع وقال له يجي فين محمد صبري يا جماعة؟ قال محمد صبري ما يحللش في قناة الزمالك. وجي يحلل مجانا في البداية طبعا، لحد ما تم تعيينه ووقع عقد مع القناة. وبعدين بقى جات ظروف بقى، مذيعين مشيوا وبتاع وكده، فجات له الفرصة إن هو يبقى مذيع. محمد صبري لما كان بيحلل وكنت أروح القناة، كان بيحضر قبلها بساعتين يقعد يحضر. شفتش كده المحللين التانيين بيجوا ماشي حالك كلمتين حسب الدنيا لما ماشية وخلاص. هو كان بيجي حال يقعد جنب في المونتاج، ويقعد يحلل، ويقعد يجيب لقطات من الماتشات، ويقول له اقف في الحته دي ويبقى عارض لي الحته دي. تحليل علمي، ما كانش ماشي حاله وخلاص. محمد صبري كان ممكن يكون يعني ملياردير، ولكن الراجل كان قنوع جدا جدا جدا. عنده عيال وعنده ظروف وعنده مع ذلك ما حاولش ان هو، ما مدش ايده لحد. سمعناش مرة ان في رجل اعمال تبناه، ولا اداله فلوس، ولا رحل في صمت. رحم الله محمد صبري. تاني بقول ان اعتذار مدير المدرسة مرفوض من جماهير الزمالك، ومرفوض من اي حد. ربنا يرحمك يا محمد. سلام.